انتو تدرون بقلاوة اللحم هواية اطيب من بقلاوة الحلويات. يلا تخيلوا الطعم وياي، لحم شرح متبل ويا عجينة كباب ودية بيناتن وتنشوي على نار هادئة. حتى تسوون مثل هذا الشيش يحتاج لنا لحم عجل، فخذ او كتف او حبل ظهر، نشرحه هيك ناعم وندقه بالشاكوش بهاي الطريقة بحيث يصير عندنا كلش خفيف، ونوخره على صفحة ونجيب اللية وهم نشرحها هيجي وندقها ونسويها نفس الطريقة. ورا ما نكملهن نحطهم بالفريزر تبرد كل زين لازم. هسه جبت لحم مثروم دهين شوية وحطيت له بصلايه وباقة معدنوس وملح وبابريكا مدخنه مطحونه، ولازم نعجنها كل زين على مود تتماسك. نبدي نسوي البقلاوه. اول طبقه نحط اللحم ونحط عليها ملح وبابريكا مدخنه، وبعدين نحط الليه، وبعدين نحط الطبقة مال اللحم المثروم اللي هي الكباب، ونرجع نحط اللحم ونحط همين عليها بابريكا وملح، وبعدين نحطهم بالفريز تبرد كل زين. يلا نقصقصها ونقصقصها بهاي الطريقة ونفوت للشاشه هي. وعالقين احنا الفحم ومجمريه وننزل عليه للشاشه ونشويه على راحتنا بدون تهفى. وهاي كانت وصفه اليوم، بقلاوه كباب. ان شاء الله تعجبكم، ولا تنسون الرزق لا علي ولا عليكم، الرزق على ربكم.